كلكم كتعرفوا شي حد اللي ملي كيوصل للربيع كتكون حالته حاله، كيبقى يعطس بزاف، عينيه كيسيلو كيدمعوا، النيوف مكلو حتى هو يتشد، ومكلوم حتى يوصلوا للكحبه يبقاو يحكوا لداخل ديال ودنيهم، يحكوا لداخل ديال حلقهم. donc هاد الناس اللي عندهم الحساسية ديال les pollens d'accord ولا ديال القراديات اللي تيكونوا الغبرة يمكننا نعالجوهم. اللي غادي يديروا العلاج المناعي، هذاك العلاج المناعي خصكم تعرفوا واحد الحاجة، ما يمكنلوش يتبدا مع فصل الربيع، ديما خصو يتبدا واحد شهرين قبل ما يبدا فصل الربيع. بحال الا قلتي وغادي نوجدوا الذات باش تستقبل هادوك les pollens اللي كاينين على برا في l'atmosphère و les pollens اللي حنا غادي نزيدوهم في العلاج المناعي. donc هذاك العلاج المناعي ديال الناس اللي عندهم الحساسية ديال les pollens de graminées غادي تبدا شهرين قبل ما تبدا الفترة ديال les pollens، وغادي يديروهم 6 شهور. اذا 6 شهور في العام، كل عام مده 4 سنين. اللي تعطلوا واللي ما قدروش يبداو هذا الدواء يمكننا نعاونوهم، واخا هكذاك غادي نعطيوهم العلاج بالدويات. هذوك الدويات غادي يهدنوا هاد الاعراض دابا، ولكن خصهم يفهموا بانهم ملي غادي يحبسوا الدويات العام الجاي ملي عاوتاني غتجي la période غادي عاوتاني خاصهم ياخذوا هذاك العلاج، حيت عاوتاني غادي يبداو الاعراض.